وقت ميرا على صوت الديك. كانت الساعة كتير بكير. لبست تيابها ونزلت تشوف مين فايق. لقت امها زينة قاعدة على الكمبيوتر عم تشتغل. صباح الخير ماما. صباح النور حبيبي. شو حنعمل اليوم؟ هلأ بشوف بس خلص شغلي. ما كتير حبت ميرا الجواب. سمعت حرطقة بالمطبخ، ركضت لجوا فلقت تيتا نجوى وجدو مروان عم بيحضروا قهوة. شو فايقة بكير يا ميرا؟ بدكم تلعبوا معي؟ رايحين نتمشى، يلا بس نرجع. دايما لما يكونوا بالجبل بيروحوا بيتمشوا الصبح، بس اليوم يوم مميز. ليش لهلأ مبين مثله مثل كل الأيام؟ رجعت ميرا لعند الماما. وين بابا؟ بالشغل، هلأ عشية بيجي. ظهرت ميرا لبرا على الجنينة، قعدت على المرجوحة. معقول نزل كل نسيان اليوم على ميلادي؟ اليوم بصير عمري 4 سنين، مفروض يعملولي مفاجأة. يجوا رفقاتي ونلعب كلياتنا سوا. زعلت ميرا كتير وعصبت، نزلت على المرجوحة وراحت تتمشى ورا البيت. لقت على المدخل شنطة كبيرة، شنطة للتخييم والمشي بالطبيعة. مين هيدا؟ معقول لإلي؟ لقت عليها بطاقة ومكتوب اسم ميرا. هيدا هديتي. بلا ميرا انبسطت كتير بالهدية، بس كمان بنفس الوقت كانت زعلانة وغضبانة إنه ما حدا قاعد معها. حملت الشنطة على ظهرها ونزلت صوب النهر مطرح ما البابا والماما بياخدوها بالعادة. قررت تقعد بخيمة تحت وتقضي النهار بالطبيعة. كان في ورقة معلقة على الشنطة، بس ميرا ما انتبهت لها. اجت نسمة هوا حملت الورقة طيرتها لبعيد. عالطريق حدا بعيط لها لميرا. صباح الخير يا ميرا. صباح النور يا سيسي. شكلك زعلانة. يلا هلأ بلحقك وبغنيلك. وصلت ميرا على ضفة النهر، فتحت الشنطة ونصبت الخيمة. رجعت جمعت أحجارها على شكل دائري وحطت بالدائرة أعشاب يابسة وأغصان وعملت فيهم حلقة نار. لقت بشنطتها حلوى المارشميلو فشوتهم على النار وأكلتهم. بين طعم الحلوى وحسيس النار أغاني العصفورة وهدير المي، ميرا راقت وما بقت معصبة ولا زعلانة. وفكرت إنه مش دايما بنعمل أعياد الميلاد بوقتها وبعده النهار بأوله، فأكيد المفاجأة بالليل. بس هالهدوء يلي حست فيه ميرا ما طول، لأن فجأة كسروا صوت مخيف جاي من أعلى الجبل. من بعدها سمعت ميرا صوت من تحتها. ضفدع؟ هاي ضفدع بيوقف حد إجرى لميرا. اسمي نقاق. انت ميرا صح؟ نقاق؟ مش لأني بنق، لأنه صوت الضفدع هو النقيق. بس بعترف كمان بنق شوي. كيف عرفت اسمي؟ لقينا رسالة كان مطير الهوا مكتوب اسمك عليها، تاخدك على كنز مخبى إلك. ويني؟ خبيناها مع الواوي، بس شكله في مخلوق غريب اجا اخدها. هيدا يلي هلأ سمعنا صوته؟ الأرجح خليني اخدك عند الواوي، اكيد عنده تفاصيل اكتر. قفز نقاق بقلب النهر سبح لتاني ضفة. عادة بهالوقت النهر بتبقى المي فيه خفيفة لأن الدنيا صيف، بس هالسنة شكل هالينابيع مخزنة كتير مي، وميرا لقت إنه خطر تنزل بالنهر وهو هالقد قوي.
صارت تفتش على طريق غير تقطع فيها للجهة التانية. مشيت على جنب النهر حتى شافت جسر خشبي قديم، تمسكت بالحبال يلي على جنبه وقطعت الجسر على مهلها. كان الضفدع ناطرها عم يقفقف لأنها تأخرت عليه. صار ينط وهي تلحقه. الطريق كانت طويلة، مرات كان في شجر كتير ونسمة هوا حلوة، والضفدع ينق إنه الدنيا برد. ومرات كان في مسافات بلا لا شجر ولا في، والضفدع كمان ينق إنه شوب وما في مي. بقيت لاحق الضفدع حتى وقف بمطرح محاط بأعشاب طويلة داير مدار. ما كان فيه ولا صوت، هدوء تام. فجأة نط من ميلي شي بيشبه الكلب، نط غيره من ميلي تانية، وواحد تالت من ورا، وواحد رابع من جنبها. صاروا يدوروا حول ميرا. ما بقى تخوفوها، تركونا وحدنا. هيدا كان صوت كلب جديد طلع من خلف الأعشاب، قفز لعند ميرا من بعد ما فلوا باقي الكلاب. أنا لواوي عويل، ما تخافي، أنا يلي قلت للضفدع يفتش عليكي. مرحبا عمي. لقيت خريطة بتاخدك على كنز، بس ما قدرت احتفظ فيه. كنت مخبيها ورا الصخرة يلي هون. في شي اجا وسرقها، ما عرفت شو هو، وما ترك إلا آثار هالأقدام. تطلع ميرا على الأرض وبتقول: باين 3 أصابع من قدام وإصبع من ورا. كان هيدا جرين عصفور كتير كبير. أنا عندي حاسة شم قوية، فلحقت ريحة هالآثار من شوي ووصلتني على مغارة على راس الجبل. طيب خدنا لهونيك. مشيت ميرا وراه وبقيوا يطلعوا طلوع حتى وصلوا قراب لمغارة كبيرة. بعد فيها الطلعة الصغيرة، بس حتطلعيها لحالك. ليه؟ المغارة بيقولوا عنها أساطير كتير بتخوف. عايش فيها وحش من أيام زمان، نايم بقلبها، ما لازم حدا يفيقه. إذا هو اللي أخد خريطة الكنز، يعني هو فاق وخلص، ولازم نقلع ونسأله ليش أخدها. بعتذر منك ميرا، إذا أنتي قلبك قوي طلعي، بس أنا مش قوي مثلك. فل اللواوي وميرا بلشت تتسلق آخر طلعة صوب المغارة. لما صارت بنص الطريق طلع الصوت الغريب مرة تانية. هالمرة من قلب المغارة. فزعها، فزحتت وبقيت تزحلق حتى تلقطت بصخرة بالأرض. تمسكت فيها منيح ورجعت تتسلق مرة تانية حتى وصلت على باب المغارة. مين حضرتك؟ أنا ميرا. أنت عندك خريطة باسمي. ميرا؟ هيدا اسم؟ أنا قريت الاسم على الخريطة وافتكرتها إلي، لأن أنا اسمي أميرة. شرفنا. يعني هالخريطة مش إلي؟ ما بظن. تسمع ميرا صوت دعسات، صوت قوي من جوا المغارة. مع كل دعسة الأرض صارت تهز وحجارة توقع من سقف المغارة، وبتطل صاحبة الصوت. ميرا بتنقص، بتشوف راس تنين وصارت تمشي صوبها بثبات. ميرا ترجع شوي لورا
بتساعديني؟ بشو؟ حدا سرق لي البيضة تبعي. البيضة ابني أو بنتي. لما كنت عم فتش عليها لقيت هالخريطة، وافتكرت الحرامي ترك لي إياها حتى تساعدني لاقي البيضة. كيف بدي ساعدك؟ ما بعرف وين لازم بلش البحث. كنت نايمة وفقت ما لقيت البيضة. في حدا دحرجها لتحت. لحقت هالأثار بس ما لقيت شي. دلت التنين على الأثار ووافقت ميرا تساعدها. لحقتهم حتى وصلوها لكعب الوادي. هنيك توقف الأثار عند العشب الأخضر. أخذت ميرا الطريق يلي فيها شجر قصير. قالت يمكن التنين ما فتشون بما إنه حجمه كبير ما بيخليه يمرق. وكان تفكير ميرا صح. ما مشيت كتير قبل ما تلاقي حية ثعبان كبيرة لافة حول شي بيشبه فاكهة الأناناس. شكلها بيضاوي وقشرتها قاسية. قربت صوبها بحذر، والحية أخذت وضعية دفاعية وصارت تطلع صوت فحيح. وجهزت لسانها حتى تلسع إذا ميرا قربت أكتر. عندي إحساس أنا ويلي معك هو بيضة مش أناناس. صح، وهيدي البيضة مش إلكي. ولا إلكي. صح. ليه سرقتيها؟ سرقتها؟ عم تتهميني بالسرقة؟ هلأ كانت عن أمها البيضة قالت لي حدا سرقها. ما سرقتها، أنا مش حرامية. هيدي وقعت من فوق لحالها. كانت بردانة وأنا بس عم دفيها. شو عرفك أنه هي بردانة؟ لقيتها عم ترجف. يمكن هيدا الشي يلي خليها تصحت من فوق لتحت. فينا أخدها عند أمها؟ كيف بتأكد إنك مش حتسرقيها؟ ميرا بتتفق مع الحي إنها حتطلع تقول للتنين تنزل على كعب الوادي، والحية حتجيب البيضة لهونيك تسلمها لأمها. وهيك صار. الحية كانت صادقة، كانت بس عم بتحاول تساعد. كل الخبرية هي سوء تفاهم. التنين بتتشكر الحية وبتتشكر ميرا إنها ساعدتها، وبتعطيها الخريطة ومفتاح. مفتاح شو هيدا؟ لحقت الخريطة الصبح ووصلتني لهالمفتاح. بالخريطة في بيت بأعلى الجبل. أظن المفتاح بيفتح بابه. لما رحت كان في كتير ناس حواليه، فكنت ناطرة الليل حتى أهجم وفتش على البيضة. جيتي بوقتك. وقتي؟ ليه؟ لأن إذا هجمت كانوا حيشوفوني، وأنا إلي آلاف السنين متخباية وعايشة بسلام بهالمغارة. تركت ميرا التنين وراحت صوب أعلى الجبل، وصارت بسباق مع الشمس يلي عم بتغيب. لما وصلت كانت الدنيا عتمت، ولقت البيت مضوى بآخر الطريق. توصل على الباب، بتحط المفتاح بالقفل، تبرمه وبيفتح. مفاجأة. بتلاقي ميرا بقلب البيت الماما والبابا، تيتا نجوى وتيتا وفاء، جدو شاهين وجدو مروان، رامي ورشا ودينا ومحمد وعمر وبلال ونادين، ورفقاتها كمان دونا وسيلينا وعمر وأحمد ويسيس وبيتر وزوزو وأمير وبيبي غسان وصوفيا وشهد ومايك. الكل كان هنيك
حتى يعيدوها ويحتفلوا معها. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا ميرا، سنة حلوة يا جميل. توتي توتي توتي، خلصت لحدو.